السلام عليكم، اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم راح نسوي سمك الشوي. هسه جبنا السمك او قاعدين نشك بيه، مثل ما تشوفون قاعدين ننظفه. من نظفناه وملحناه وغسلناه، هسه قاعدين نخلي الحشوة. ورا ما نشفناه خلينا الحشوة. الحشوة هي عبارة عن كرفس، عن بصل، عن ثوم، عن طماطة، معجون، دبس الرمان. خليناه، هي هاي الحشوة. هسه مثل ما تشوفون قاعدين اخلي الصلصة تتشبع بيها السمكة. هاي خليناها الصينية مالت الشوي. هسه كملناهن وخلينا وياهن الفلفل. هسه خليناهن بالفرن الشوي. هسه ذن نشون. هسه طلعناهن وهذا شكلهن النهائي. وسهمنا من نومكم العافية، ونتمنى من ايديكم الحلوة اللايك حتى نرفع القناة ويوصلكم كل شي جديد. وسهمكم العافية.